السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي. اليوم فيديو جديد. اليوم شرحنا على ماكينة اللحام، شنو النوعيات الزينة بها، وبيش تمتاز ماكينة اللحام الأصلية عن الماكينة العادية، وشنو القراءة اللي موجودة على البوردة مالتها، اللي راح قبل لا أشتريها أعرفها وأشوف أنا شنو اللي هي زينة أو مو زينة، يعني من شكلها. هاي ماكينة اللحام اللي هي بها 3 منظمات، واكو نوعية منظمات 2. احنا ما لنا شغل بالمنظمات، المنظمات هي اضافة ثالثة. لكن اول شيء اللي نباوع له لازم نتأكد من عنده هو الحرارة، هذا المصباح مال الحرارة. والشيء الثاني قدرتها على القطع، مثل هاي 500 امبير. 500 امبير يعني القطع مالها للحديد السمكة عالي مثل الشيلمان او غيره، راح يكون سهل وما راح يسبب مضاعفات للماكينة اللحام. يعني دائما يكون اللحام هو القطع من 400 الى 500 او 350، لكن هو ال 500 هو القطع الاخير بالنسبة لهاي المحولات الالكترونية. راح نفتحها، طبعا انا غطيت الاسم مالها هنا. راح نفتح هاي ماكينة اللحام ونشوف شنو اللي بداخلها ومن ايش تتكون وشنو الاجزاء اللي موجودة بها. وبعض الناس يقولون الكروت، ما هي الكروت وشنو الكروت هاي اللي موجودة، وش قد عدد الكروت، وين هو الكرت ومكانه وين يصير بداخل الولدنج. هاي الماكينة مالتها، الطبلة مالتها بيها موجود هنا بهذا المكان هنا موجود. اول ما تدخل الكهرباء تدخل على الدايود هنا صاير، وبعده يجي يتحول للطبلة هاي جوا اللي هو ترانسفورمر، هذا اللي تشوفونه جوا. تتحول الكهرباء تنقل من الدايود، تنقل تصير 310 فولت، تتحول طبعا 310 فولت دي سي، تيار دي سي مستمر، مو تيار اي سي. يتحول من اي سي الى تيار دي سي مستمر 310، يتحول على ملف الترانسفورمر هذا اللي موجود هنا 310. نوع الموسفت اللي موجود هنا هو اي ار اف، اي ار اف 450 او 451 القراءة مالته النوع. فتتحول اشاره الملف هذا الملف. اكو بعض الشاحنات مكان اللحم الولدنج، بعض هناكو باثنين موجودات، فيكون هو كرت مزدوج. واكو بعض هنا فتحتن وصلحتن ثلاث كروت هاي الملفات. فهذا الملف هو ما عليه حمل اي جهد، ما عليه. طبعا اهم شيء وافضل شيء موجود هو المكثفات اللي موجوده هنا. اهم شيء هي هاي القوه والتخزين، وقوه الدفع هي الموسفت اللي موجود هنا الاي ار اف اللي هنا. بعد خروج الكهرباء تخرج على السلايدات هذين الاثنين. هاي الطبلة اللي موجودة هنا هي طبلة الحرارة، الثرمو كيبل، الثرموستات. الثرموستات موجودة هنا بجانب الترانسفورمر، هنا بصف الموسفيت موجودة، بين محولين الموسفيت موجودة. إذا صارت حماوة راح تنطينا إشارة توهجات، يا إما تصير هنا يا إما تصير بهذا المكان، تنطينا إشارة بأن هي حمت وراح، يا إما تطفى تلقائي أو إحنا نطفيها. الملف هذا طبعا هذا اللي يقولون عليه الكروت، هذا اللي تشوفونه. راح اكبر عليه الصورة حتى تشوفونه بوضوح. هذا اللي موجود هنا، هذا ترانسفورمر مال تقويم الامبيرية. هذا ما له ذيك الاهمية القوية يعني، وحتى الحرارة مالته مو ذيك الحرارة.
مجرد بس يقوي الامبيري، لكن الدفع والحمل كله والحماوه تصير على الموسفت اللي موجود هنا الاي ار اف. هو هذا المهم بالوردنج ماكينه اللحام. هذا الترانزستور هذا عندنا هنا موجود هو بالخمسة فولت، و هذا الكتف مال الريلي اللي يشغلها ويطفيها. هنا تتحكم بالفولتية ايش قد تريد تزود وتنقص بيها، ومنها فحص ما قبل الملف هذا المكان اللي هو السالب والموجب، نفحص الكهرباء قبل الملف هل هي تشتغل او لا، مكان الفحص هذا. هاي مكوناته. انا حبيت بس اراويكم بان الملفات الكروت اللي يقولون عليها كروت يعني كرت واحد او اثنين او ثلاثة، هي مو كروت، هي ملفات. هاي الملفات اللي موجودة هنا، وهاي يعني ما لها داعي كثرتها، ما لها داعي. فدائما تلقى الصناعة الحديثة تقدر تشتغل بها قطع وملف واحد، وتقدر تستمر بها باللحيم وما عندك اي مشكلة. واذا صارت بها حماوة بعد ساعة او ساعتين من اللحام راح يأشر عندك حماوة. الحماوة اللي موجودة هي بالموسفت هنا تصير لا يعرف، مو بالمحولة هاي. طبعا كل ما جالها هسه قاموا يقلصون بالخرائط مالتها، قاعد يقلصون بالحجم ماله، لان الاحتياج المطلوب هو شيء بسيط، وهذا مجرد كبر حجم بس. الخطوط الناقلة للكهرباء مالت اللحيم هي هاي تشوفونها قدامكم. هذا الخط ألمنيوم وهذا الخط نحاس، لأن الموجب يخلوا له ألمنيوم، لأن الألمنيوم ما يفقد من الفولتية، يعبر الفولتية كما هي. لكن إذا يخلون خط نحاس راح يروح الفولتين أو ثلاثة بالمسافة هاي اللي موجودة هنا بسبب اللحيم، فيخلون ألمنيوم. الكهربائيين واخواننا الفنيين يعرفون شنو القصد من الألمنيوم. الألمنيوم هو الناقل بين المحافظات يعني لأن هو ما راح يصرف كهرباء، دائما ينقل الكهرباء كما هي، فدائما يكون ناقل بين المناطق البعيدة هو الألمنيوم، ويقوونه بأسلاك ستيل بداخل الألمنيوم. وهذا الخط السالب نحاس، لأن هذا ماكو عليه حمل، أكثر ضغط هو على الموجب. حبيت أوضح هذا الشيء لأن أكو مرات ينكسر عندك الرؤوس مال التوصيل هاي اللي هنا موجودة، أو أكو عندك مثل تجيك وولدنج ما بيها رؤوس أحمر وأصفر، فأنت تعرف الحار هو القطعة مالته تكون بالألمنيوم، فتربط عليه الحار، وتعرف البارد هو القطعة النحاس. النوعية الزينة والأصلية إذا تريد تعرفها أنت منين، من طريقة اللي موجودة هنا بالطاولة. هو أنا كتبوا عدد الموسفتات هواي موجودات، 4 أو 5 أو 10 موسفتات موجودات. هي هاي اللي نقدر عنها نقول هي خوش وولدن مال لحيم، يعني خوش ماكينة لحام، بسبب كثرة الموسفتات، لأن الحمل الرئيسي والأساسي هو على الموسفت اللي موجود هنا. بعض مكاين اللحيم تخرج 15 أو 16 فولت، وبعضها تخرج 20، وتستمر المضاعفات مالت الفولت لحد 60. لكن هي كل ما قلت الفولتية كل ما تكون هي أمينة، يعني حتى إذا كانت عندك رطوبة ما راح تسبب لك نتلة، كل ما تقل الفولتية مالت الخرج مال اللحيم. النوع اللحيم ماله يكون على شكل ومضات متقطعة، يعني إذا هسه راح نفحص الخرج مالها. على شكل ومضة. طبعا هذا المصباح هو 12 فولت، يكون بهذا الشكل. حتى إذا علينا الأمبيري، هاي مجرد أمبيري، الفولت يبقى ثابت. الفولت اللي تخرجه هو 15 فولت، يعني نسبة الأمان بها جدا عالية. لكن اللي أكثر من 15 أو 20 أو 60 أو 50 لا، راح تسبب أكو نتلات خفيفة إذا كانت الأرضية رطبة، أو إذا مسكت الحار والبارد وإيديك بها ماي راح يصير عندك نوع من النتلة. فهذا النوع هو نوع أمين جدا، لأن الفولتية مالته ناصية، يعني نفس قوة البطارية مالت السيارة. الشيء الأخير اللي أحب أنوه لكم، أنك إذا فتحته بها المروحة عاطلة وحبيت تبدلها، أو حبيت تفحصها الكهرباء موجودة لو لا، أنت يمك شنو الكهرباء مشكلها على
على الكهرباء، مركب الراس على الكهرباء، هذا الواير مالته هذا. من نطفيها بهالشكل هذا راح تبقى كهرباء بيها. لازم جيت بقت مشتغله، هذا كله بسبب الخزن. يعني لا تشتغل بيها الا بعد ما تفرغ الخزن مالها. تطبق الروس، تدمجهن مالات المكثفات ذن الاثنين، تدمجهن باي سلك عادي، وبعدين تكمل الشغل بيهن. واذا حبيت تغير بيها موسفيت او تغير بيها ترانزستور او تغير بيها اي شيء موجود بالطبله مالتها، فرغ الشحن واشتغل، لان الشحن الزايد راح يحرق لك الاجهزه اللي جاي تبدلها. ان شاء الله تكونوا استفادتوا من هذا الفيديو الشرح البسيط. هو مجرد فكره عنها شلون تشتغل وشنو الكارتات وشنو طبيعه عملها. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.